دعونا نرى إذا كنا نستطيع إضافة أدوات جديدة لحل بعض التكاملات الخطية. لذلك دعونا نقول أن لدينا تكامل خطي عبر منحنى مغلق، وأنا سأعرف المسار ل x تربيع زائد y تربيع ضرب dx زائد 2 2xy ضرب dy، وبعدها فالمنحنى C سيصبح معرفا من خلال المتغيرات x تساوي جيب تمام t و y تساوي جيب t، y تساوي جيب t، وهذا يقيم ل t بين 0 و 2 باي، t بين 0 و 2 باي، لذا هذا ضروري لدائرة الوحدة. في المستوى XY نحن نعرف كيف نحل هذه. دعونا نرى إذا كنا سنستخدم بعض من اكتشافاتنا الأخيرة في المجموعة الأخيرة من الفيديوهات لتبسيط هذه العملية. لذا فأول شيء سيقابلنا حسناً إن هذا يبدو كتكامل خطي، ولكن لديك dx و dy ولا أرى ضرب نقطي مع dr هنا. إنه ليس واضح بالنسبة لي، فهذا نوع من تكامل خطي متجهي، أنا لا أرى أي نوع من المتجهات. إذن ما الذي سنعمله أولا؟ السبب لماذا أريد عرض هذا المثال هو فقط لنبين لك أن هذا شكل آخر لكتابة التكامل لمتجه حقيقي خطي، لنعرض لك أنه فقط لدينا فهم لبعض الأشياء. إذن R الT هذا هو المنحنى. أنا لم أكتب هذه الاقترانات هنا، أنا فقط سأكتب x ضرب I زائد y ضرب j. نحن شاهدنا عدة فيديوهات الآن ونستطيع كتابة أن dr dt تساوي dx dt ضرب I زائد dy dt ضرب j. نحن شاهدنا هذا عدة مرات ورأيناه عدة مرات، ونريد أن نحصل على الفرق dr. نستطيع فقط ضرب كل شيء ب dt، وأنا فقط سأضع dt هنا و dt هنا. فإذا ضربت كل شيء ب dt وإذا عرضت التفاضل كعدد حقيقي سنستطيع الضرب، وبشكل طبيعي يمكنك التعامل معها مثل هذا، وبعدها سنتخلص فقط من جميع dt. إذن dr نستطيع تخيلها أنها تساوي dx ضرب متجه الوحدة I زائد dy ضرب متجه الوحدة j. سأضعه جانبا وأنت ربما تشاهد النموذج تلقائيا هنا. إذن إذا عرفنا المجال المتجهي f على أنه f الxy يساوي x تربيع زائد y تربيع I زائد 2xy j. ما هو هذا الشيء هنا؟ حسنا، ماذا ستصبح f دوت dr إنه الضرب النقطي. أنت فقط ستضرب المركبة المطلوبة لهذه المتجهات وبعدها نجمعها سويا. فإذا كنت ستأخذ هذه f وتضربها نقطيا ب dr فسوف تحصل على مركبة I x تربيع زائد y تربيع ضرب dx x تربيع زائد y تربيع ضرب dx. سأفعل هذا باللون الوردي مرة أخرى. إذن ضرب dx زائد مركبة y j المركبة 2xy
واي 2 إكس واي ضرب دي واي ضرب دي واي. لاحظ هذه الأشياء هنا مطابقة لتلك الأشياء هناك، إذن هذا التكامل الخطي هو نفس الشيء كالتكامل الخطي فوق هذا المنحنى C. هذا منحنى مغلق C لF هذه، إذن يمكن كتابتها باللون الأرجواني F دوت دي آر F دوت دي آر. هذا هو التكامل الخطي، إنه فقط مختلف في طريقة كتابة هذا. والآن سترى في المستقبل إذا رأيت هذا النوع من التفاضل فستعرف مباشرة أنه يوجد مجال متجهي واحد، هذه مركبة X له، وهذه هي مركبة Y ضرب نقطي مع DR. هذه هي مركبة X لDR أو مركبة I، وهذه هي مركبة Y أو المركبة J لDR. أنت مباشرة تعرف ما هو المجال المتجهي، وهو الذي أخذناه من التكامل الخطي. هذا هو X وهذا هو Y. والآن دعونا نسأل أنفسنا سؤال: هل F محافظ؟ إذا كانت F تساوي التدرج لبعض المجالات القياسية، إذا كانت F تساوي التدرج لبعض المجالات القياسية، حسنا فلنسميها F الكبيرة. هل هذه هي الحالة؟ دعونا نفرضها ونرى إذا كان الحل مجال متجهي والذي رتبته هي F، وبعدها نعرف إذا كان F محافظ ومن ثم إذا كانت F محافظة. وهذا هو السبب وراء أننا نريد عمل هذا يعني أن أي حلقة مغلقة وأي تكامل خطي عبر المنحنى المغلق سيصبح مساويا لصفر، ونحن سنستعمله. فإذا كنا نستطيع عرض هذا بعدها فإن إجابة هذا السؤال ستصبح صفر. ليس لدينا أي مشكلة في التعامل مع جيب تمام T وإشارات T وكل هذا. فعليا نحن لا نستطيع أخذ المشتقة العكسية، لذلك دعونا نرى إذا كنا سنجد F والتي تدرجها يساوي هذا الموجود هنا. لذلك من أجل أن يكون ذلك تدرج F، هذا يعني أن المشتقة الجزئية لF الكبيرة بالنسبة لX، المشتقة الجزئية لF الكبيرة بالنسبة لX ستصبح مساوية لهذه الموجودة هناك، إنها ستصبح مساوية لX تربيع زائد Y تربيع. وهي أيضا تخبرنا أن المشتقة الجزئية لF الكبيرة بالنسبة لY، المشتقة الجزئية لF الكبيرة بالنسبة لY ستصبح مساوية ل2xy. وكنوع من المراجعة، إذا كان لدينا تدرج أي اقتران لأي مجال متجهي فإن ذلك يساوي المشتقة الجزئية لF الكبيرة بالنسبة لX ضرب I زائد المشتقة الجزئية لF الكبيرة بالنسبة لY ضرب J. ولهذا السبب أنا فقط عملت على مماثلة النموذج. أنا فقط سأقول إذا كان هذا هو التدرج، لذلك بعدها هذا يجب أن يكون ذلك الذي كتبته في الأسفل هنا، وهذا يجب أن يكون ذلك الذي كتبته في الأسفل هنا. لذلك دعونا نرى إذا كنا نستطيع إيجاد F التي تحقق كلا من هذه القيود. أنت فقط ستأخذ المشتقة العكسية بالنسبة لX في كلا الطرفين. تذكر أنت فقط تتعامل مع Y كأنها ثابت، أو Y تربيع كأنها ثابت، إنها فقط عدد. وبعدها سوف نقول إذا كانت F تساوي المشتقة العكسية لX تربيع هي X تكعيب تقسيم 3، X تكعيب تقسيم 3، وبعدها فإن المشتقة العكسية لY تربيع
تذكر هذا بالنسبة لإكس، لذا فأنت فقط تتعامل معها كعدد، وهذا قد يكون العدد k أو هذا قد يكون العدد 5. إن هذا فقط سيكون هذا ضرب x، إذن ذلك زائد x ضرب y تربيع، وبعدها يوجد بعض الاقترانات ل y. هنا سأسميها g ال y لأنه يوجد لدينا بعض الاقترانات بالنسبة لواي. هنا إذا كان اقتران نقي لواي عندما تأخذ المشتقة أو الجزئية بالنسبة لإكس، هذا سيكون غير ظاهر، لذلك سيظهر عندما نأخذ المشتقة العكسية، وهذا يبدو واضحا. حسنا، دعوني أوضح أن F ستذهب لتكون اقتران بالنسبة لإكس وواي. أعتقد أنك ستقول المشتقة العكسية بالنسبة لإكس. دعونا نرى إذا أخذنا المشتقة العكسية بالنسبة لواي وبعدها نستطيع عمل توافق بين الاثنتين. إذن بالاعتماد على هذا f الx y، دعونا نأخذ المشتقة العكسية بالنسبة لواي. هنا تذكر أنت فقط تتعامل مع x كأنها بعض الأعداد، إنها k، يمكن أن تكون m، يمكن أن تكون 5، إنها فقط بعض الأعداد. فإذا كانت x فقط بعض الأعداد فإن المشتقة العكسية ل2y هي y تربيع، وإذا كانت x هي فقط عدد هناك فإن المشتقة العكسية لهذا بالنسبة لy هي فقط ستصبح xy تربيع. لتتحقق خذ المشتقة الجزئية لهذا بالنسبة لy، تعامل مع x كأنها ثابت، فستحصل على 2 ضرب xy مع عدم وجود أس هناك. وبالطبع إذا أخذت المشتقة العكسية بالنسبة لx سيكون هناك بعض الاقترانات لx هنا، إذن بعض الاقترانات لx. والآن بالنظر إلى هذه المعلومات سنقول أن f الxy ستبدو إلينا كشيء من هذا القبيل، وهذه المعلومات تخبرنا بأن f الxy ستبدو كشيء يشبه هذا. دعونا نرى إذا كان هناك f الxy التي تبدو كل منهما أساسية. لذلك دعونا نرى في هذه الحالة لدينا xy تربيع هنا ولدينا xy تربيع هناك. هذا جيد، إنه يبدو جيدا. وأكثر من ذلك هنا لدينا f الx، لدينا شيء كأنه اقتران نقي لx، وهنا لدينا شيء يخبرنا أنه اقتران نقي لx، وبذلك فهذين الشيئين هما نفس الشيء. وبعدها هنا لدينا اقتران نقي ly، وهو ربما هناك لكنه لا يعرض حقيقة في أي مكان هنا. لذلك فنحن فقط سنقول ذلك سيذهب ليصبح 0. 0 هو اقتران نقي لy. أنت لديك شيء يسمى g الy وهو يساوي 0، وبعدها سنحصل على f الxy الكبيرة، f الxy الكبيرة، والتي تساوي x للقوة 3 تقسيم 3 زائد xy تربيع والتدرج لهذه الأشياء يساوي f. نحن بالفعل أثبتنا ذلك، لكن فقط حتى نصيب النقطة الرئيسية دعونا نأخذ التدرج له. وإذا كنت لا تصدق هذه الأشياء الصغيرة التي فعلت هناك فدعونا نأخذ التدرج. التدرج ل f يساوي، أحيانا الناس يضعون متجه صغير هناك لأنك ستحصل على متجه خارج منه، يمكنك أن تضع متجه صغير في أعلى إشارة التدرج. التدرج ل f سيصبح ماذا؟ إنه المشتقة الجزئية لهذا بالنسبة ل x ضرب I. إذن المشتقة الجزئية لهذا بالنسبة ل x، والمشتقة هنا هي 3 مقسومة على 3 وتساوي 1، لذا إنها فقط x تربيع زائد المشتقة لهذا بالنسبة ل x هي y تربيع ضرب I زائد الجزئية بالنسبة ل y. حسنا، المشتقة الجزئية بالنسبة ل y لهذا 0،
والمشتقة الجزئية بالنسبة لواي لهذا هي 2xy، إذن إنها 2xy ضرب j، وهذا في الواقع يساوي f لدينا التي كتبناها في الأعلى هنا، وبذلك تحققنا أن f يمكن بالتأكيد كتابتها بأنها f هي بالتأكيد التدرج لبعض الاقترانات العددية، وبذلك فإن f محافظة conservative، وهذا يخبرنا أن هذه حلقة مغلقة للتكامل. التكامل الخطي ل f سيساوي 0، وقد انتهينا منه حتى أننا يمكن أن نتجاهل تحديد المتغيرات الفعلية للمسار. إلى اللقاء.